وهادو هما القرص اولا القراشل البلديين اللي ساهلين واقتصاديين وكيخرجوا كميه وفيره وخفافين بحال القطن. غادي نشارك معكم السر باش يبقاو رطبين لمده طويله. تابعوا الفيديو للاخير، وإلا كنتو جداد اول مره كتشوفوا القناه فمرحبا، اشتركوا انضموا للقناه وفعلوا الجرس وما تنساوش لايك للفيديو. اذا على بركه الله، عندي في هذا البول اولا في عجانه كاس ديال السكر حبيبات، عندي كذلك بيضه، وعندي نص سيطرو ديال الحليب اللي يكون دافي، غير دافي شويه ماشي سخون. عندي كذلك الخميره المعجونه على حسب الجو اولا خميره حبيبات اللي متوفره عندكم. تقريبا درت انا معلقه كبيره. غادي نخلط هذا الشيء مزيان. صافي غادي نبدا نضيف في الدقيق. هذه المرحله الاولى ديال القرص. ضفت الكاس الاول، غادي نخلط، غادي نضيف كذلك الكاس الثاني. المهم الخليط غادي يكون بحال الخليط ديال الكيك. تقريبا ضفت 3 ديال الكيسان. الدقيق من الافضل يكون مغربل، يعني وموجدين وحداكم يكون مغربل. صافي وغادي نخلط القوام ديالو كيكون بحال القوام ديال الكيك، وغادي نخليه يختمر. هاد المرحله هادي هي السر باش كيجينا داك القرص اولا القراشل كيجيونا هكا خفافين وكيصبروا معنا لمده اللي طويله. يعني في القرص في البريوش هاد المرحله هادي كتغنيك على على الدلك، وكتغنيك كذلك يعني كاننا دايرين فيه شي محسن. كيجي القرص اولا القراشل ديالنا كيجيو خفافين. صافي غادي نخليه يختمر تقريبا ديك 10 دقائق 15 دقيقه على حسب الجو. من بعد غادي نرجع ليه. هنا راه خليته انا تفاعلت ديك الخميره واختمر. هنا عندي الزنجلان، تقريبا نص كاس ديال الزنجلان، وعندي حبه حلاوه والنافع. كيجيو منسمين بالزرارع والزنجلان، كيجيو بنانين ولذاذين. هاد القرص هادو غير جربوهم واعتمدوهم، راه كيجيو ناجحين. وعندي هنايا كاس الا ربع ديال الزيت. وعندي كذلك الملح على حسب الذوق، معلقه صغيره اللي ضفت انا. وعندي ساشي ديال خميره الحلويات من فئه 7 غرام اولا من فئه 8 غرام. صافي وغادي نبدا نخلط. شوفوا معايا راه هذيك الخميره تفاعلت. صافي غادي نبدا نضيف الدقيق تدريجيا. يعني العجينه ديال القرص اولا القراشل بصفه عامه كتكون العجينه خفيفه، يعني كتلتصق بالايدي. نتوما غادي تشوفوا معايا يعني في الفيديو كيفاش غادي نخليها. هنا ضفت الكاس الاول. هنا غنسرع الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل. غادي نضيف الكاس الثاني، غادي نخلط الكاس الثالث. وانتم ما غاديش تقيدوا بهاد المقادير لان الدقيق كيختلف من نوعيه لنوعيه. انا تقريبا دخلت فيها 4 ديال الكيسان في المرحله الثانيه و3 ديال الكيسان في المرحله الاولى، المجموع 7 ديال الكيسان. ولكن نتوما ما تقيدوش بالكميه ديال الدقيق اللي غندير انا. مهم العجينه كتكون خفيفه وكتلتصق نوعا ما في الايدي. وعندي هنايا معلقه كبيره حتى ل2 معالق ديال الزبده، من الاحسن الا كانت حيوانيه وتكون خارجه من الثلاجه ديجا، اولا كتذوبوها شويه. كندخلها في الاخير في العجينه. هذا هو القوام اللي تحصلت عليه هانتوما كتشوفوا. يعني ضروري تكون العجينه خفيفه بهذا الشكل هذا. صافي وغادي نغطي عليها ونخليها تختمر مزيان. العجينه ديال القراشل اولا القرص بصفه عامه كيبغيو الاختمار مزيان باش كتجي النتيجه ديالهم زوينه. شوفوا معايا تبارك الله كتولي ديك العجينه بحال الشهد. غنحاول نديكازيها، ندهن يديا بشويه ديال الزيت ونحيد من هذاك الهواء اللي كيكون فيها. صافي وكنبدا نشكل فيها، يعني شكلوها نتوما الشكل اللي بغيتو. غادي نجيب اللاطه ديالتي فرشتها بورق الطبخ. صافي وكنبداو نشكلوا فيهم. انا شويه كبرتهم
نتوما لكم الاختيار، كبروهم اولا صغروهم اولا خليهم متوسطين. ديروا في بالكم راه ملي كيدخلوا الفران راه كيزيدوا ينتفخوا وكيكبر الحجم ديالهم. صافي كنستمر بهذه الكيفيه حتى كنعمر الطاوه ديالتي. كنستعمل بشويه ديال الزيت ان العجينه كتلصق حتى كنسالي العجينه ديالتي. وانتم كتشاهدوا الفيديو ما فيها باس اخواني اخواتي، داك اللايك جزاكم الله كل خير. الا عجبكم الفيديو خليو لايك بصيمه، شي تعليق زوين بحالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه الا كنتوا جداد باش توصلوا بكل جديد ديالي. صافي هنا بعد ما ساليتهم غنحاول هكا نبسطهم شويه. انا بغيتهم يجوني هكا بحال الخبيزات، وانتم الا بغيتهم يجيوكم هكا مقوبين اولا هكا طالعين ما تقرصوهمش بزاف، غير شويه بسطهم غير شي شويه. صافي هنا خليتهم يختمروا كما كتشوفوا راه ضاعف الحجم ديالهم. وهنايا جبت بيضه وضفت ليها شويه ديال الحليب وشويه ديال الخل باش يحيد داك الزفره د البيض، وغادي نبدا ندهن فيهم غير بشويه باش ما تطفش ليهم ديك الخميره. غنحاول ندهنهم كاملين من الجناب من الفوق، حاولوا تدهنوهم كاملين ماشي غير من الفوق وتخليو الجناب، باش ملي كيتحمروا يعني لون واحد. صافي كندهن غير شي وحدات وكندير الزنجلان باش داك البيض ما ينشفش والزنجلان يثبت لينا على القرص. شوفوا معايا تبارك الله راه ضاعف الحجم ديالهم. وكنسخنوا الفران، يعني كنسخنوا الفران مزيان وكنقصوا ليه النار، ضروري تنقصوا ليه النار ويطيبوا على خاطرهم، راه ما كيتعطلوش في الفران. راقبوهم مزيان ما تخليهمش يفوت فيهم الطياب باش ما يجيوش ناشفين، وحمروهم يعني على المهل باش كيجي داك الطياب ديالهم لون موحد. تبارك الله كيجيو خفافين ريشه بحال القطن، ما تشبعوش منهم دوك الزراره وداك الزنجلان، صراحه كيجيو لذاذين وخفافين وتبارك الله. راه كميه كبيره انا راه غير كبرتهم، اما الا صغرتوهم راه غادي يعطيكم كميه اللي اكثر من هكا. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وما تبخلوش عليا باللايك والمشاركه ديال الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش تعمل فائده على الجميع. شوفوا معايا تبارك الله الخفه ديالهم، قراش البلديين الزمانيين احسن بألف مره من القراش اللي كنشريو من على برا. فهادو ديال الدار مقادير بساطين وكيخرجوا كميه اللي وفيره. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وصلنا النهايه ديالو. نتمنى من الله يعجبكم وتسجلوا الوصفه عندكم وتكونوا استفدتوا ولو غير القليل. وكنضرب لكم موعد الوصفه قادمه بحول الله. الى اللقاء.